امامنا الصادق يقول للواحد لا تكن امعة. قال له شنو يعني امعة؟ قال له يعني شو يقولون الناس انت هم تكون تقول مثلهم، ببغاء تصير، شو يقولون انت هم تحكي. انت كنت توصل الى مرحلة تعرف هاي الحكاية صحيحة، هاي الحكاية مو صحيحة، هاي الدين يقبلها، ديك ما يقبلها، هذه بيها حرمة شرعية، ديك ما بيها، هاي محكومة بالضابطة الشرعية، ديك ما محكومة. كنت تعرف شو تقول الناس انت هم تكون تقول مثلهم، مو صحيح. كنا نخوض مع الخائضين، سبب من اسباب اللي دخلون جهنم. ليش جيتوا هنا؟ كنا نخوض مع الخائضين، وين ما الخائضون يخوضون احنا نخوض وياهم، مو صحيح. علي بن ابي طالب يعبر همج رعاع، مو رعاع ولا رعاع، رعاع الأصح. أتباع كل ناعق يميلون مع كل ريح، لم يستضيئوا بنور العلم ولم يلجأوا إلى ركن وثيق، يقول علي عليه السلام. مو صحيح. يا أبا ذر لو سلك الناس واديا وسلك علي وادي، يسلك الوادي اللي سلك علي، لأن علي يمثل الحق. اترك الناس إلى حيث ألقت رحلها أم قشعمي. الناس لما تجتمع على الباطل مو معناه أنهم اجتمعوا وياهم على الباطل، مو صحيح.